Carrying a fat, heavy bomb. I hope they get the letter that I wrote to my mom. I leave camp, never see me again. And show up and blow up and the war begins. Check it out, the golem's in first. The wizard's in back 'cause the fireball burns. I see a wall with my target in sight. Light up the fuse 'cause I'm gonna ignite. We're on, breaking walls one by one. Doing this just for fun. Nothing can kill us now. Storming the enemy. Wow. We just go through the gate. The other team, no escape. Nothing can kill us now. Storming the السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايبين لكم Clash of Clans، فيديو جديد من قناة Clash of Clans 2. طبعا أنا ماكو نت، بعيد عن عنا شوي. طبعا ذا الفيديو اللي راح او المقطع اللي راح سويته عن Clash Royale، وهذا المقطع عن Clash of Clans. مثل ما قلت لكم، كل يوم مقطع عن لعبة تختلف. بس تحمل. طيب، طبعا سوينا حرب، صار level 50. ناخذها. طورنا أشياء، صار level نا 50. طورنا هذا صار max، هذا صار max، هذا صار max، وهذا صار max، وهذا صار max، وهذا صار max، همات هذا صار max، صار level 50. طبعا سووا اليوم وهجمت، بس مو على خصم، هجمت لأن هاجمين علي. أنا خصمي وين؟ أنا خصمي 22 وأنا 22. أو صعد 22، هاجم علي واحد بالإنجليزي. ما طبعا هجمت على 23، بيته 8، بسيط، دفاعته بسيطة، ب9 تنانين و3 برق و15 archer ودعم تنين وملك أول. طبعا أنا أول هجمة واحد هجم علي قبلي بس ما أخذ من عنده نجمة. هنا أكو تسلة، وبهاي الزاوية العلي يسرى اكو تسلة، وفوق عامل وجوا عامل. حطيت له تاكسي بالتسلة أو الكهرب. حطيت له هنا، راح نشوف. راح اسحب يم السكينة احسن. حتى حط هنا، حتى احط على الصواريخ. حطيت السيرة تنانين، حطيت الدعم منهم. هذا التنين قلت هذا شوي صعب، هاي الجهة صعبة، حطيت بدمها أحسن شي، لأن الجهة صعبة لازم تحط من إياها بسرعة تتخلص منها. جبت من عنده أول نجمة، وال town راح اخذه. طلع لي ال skeleton، هذا التنين بعد له ضربة يموت. طبعا هسه شباب وقفت المقطع بس ثواني وماكو مشكلة وعادي، وقفنا الهجمة. قلت اشوفك اياها من اعتذر، قلت اشوفك اياها من شغل المقطع. شغلناه واخذنا ال town. ملك مالي بعد له ضربة ويموت، بس التنانين اخذوه. طلعت التسلل على اليسرى مثل ما قلت لكم. طبعا هسه شباب ذاك صوت، انا بالحديقة قاعد شباب. والنجمة الثالثة طبعا أنا ما هجمت الهجمة الثانية بعد ساعتين، الحرب ما أريد أهجمها عليش. أما خذها. ناخذ موارد منه، هجموا علينا. هذا حسين علي مو سوينا. شوف شنو مضى هنا. هذا رجعنا 13. شوف هجومه إذا طلع بعد يهجم بالاستراتيجية مالته. لا ايه بعد يهجم بالاستراتيجية. طبعا هو استراتيجيته المفضلة هي 24 archer، 22 valkyrie، دعم valkyrie، لا الدعم تنين، والملك، وثلاثة مشروبات انعاش، وواحد سم. هي هاي استراتيجيته اللي يستخدمها بكل حرب. حط سحب الدعم من جهة اليسرى، لا اليمنى، العفو اليمنى. حط السم، حط الدعم. راح اقطع ثواني وارجع لكم. راح اوقف هذا، وقفت المقطع، راح اقطع ثواني وارجع. ورجعنا لكم بعد ما قطعة قليلة، اسف على القطعة مرة ثانية. ونرجع نشغل الهجمة. هي استراتيجية مثل ما قلت لكم، 24 archer، 22 valkyrie، الدعم تنين والملك، وثلاثة انعاش، وواحد مشروب سم. حط الكتل الدعم مالهم، حط منا الملك، صفى المنطقة من هنا، من جوا صفى المنطقة، حط الفالكري من المنطقة اللي صفاها من جوا. هي تصميمها صعب، ما راح ياخذ بس نجمتين، هو كل هجوم ياخذ الفالكري 3 نجمات، بس هاي الهجمة ما اخذ بس نجمتين. اخذ اول town، اخذ ال town. هاي ثاني نجمة، ما راح ياخذ اكثر لان تصميم صعب جدا. ما ضرب الفار كل وحدة واخذنا ثنتين عادي. مسح قريب 68%. هذا ايش يسوي؟ ناخذ الموارد، نصبر هسه ناخذهم. طورنا ال tower الثامن، مو تويته من قطعت الصبح، هسه الظهر الساعة 5:00. طبعا كل ما يصير عندي جواهر 70 أصرفهن، كل ما يصير عندي 50 أصرفهن. هسه 55، مدري شلون ما صرفتهن، لأن جبت العام الرابع وما مهتم بالرابع الخامس نهائيا. وأشوفكم كلامنا إذا حابين تجون عليه. هذا أني، هذا اسمه محمد أسد، محمد أسد، والقائد مالنا اسمه مصطفى الكحلاوي. واسمه عهد الأصدقاء level 7، كؤوس 1000. وأهم شي تقرونه، تقروا هذا فوق اليم الكؤوس، فوق الكؤوس الرقم، حتى تعرفون هذا clan نا. ومو بس هاي، إذا تريدون تعرفون هذا clan نا، إذا حابين تجون عليه دوروا اسم محمد أسد يمه نجمة. طبعا طورنا مثل ما قلت لكم التورات والمدافع، وطورنا الجدار. خلنا نسوي ترتيب، هذا الترتيب ال max 1، نشوف هذول مطورينهم بس الارتفاعات الترتيب. النت ضعيف شوي، هذا النت هذا اعتبره صار max، مو max هنا. راح نحط واحد هنا، أظن لأن دا يتطور راح يصير لل max. قبل هنا هذا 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 الجدار مطور 10، يعني بس الدفاعات بس من هذا النوع زين، ما نطور شي من المخازن. بعدين level 10 وهذا 10. تدريبي ما غيره، 60 بربري، 51 goblin، 84 archer، الملك 3 مشروبات انعاش، الدعم حي الله على راحتك. أنا طالب بالون، هاي بدون دعم، هاي بدون دعم، بدون دعم، هاي بدعم، هاي بدعم. وهاي كانت نهاية المقطع. إذا عجبكم لا تنسوا اللايك والاشتراك. مع السلامة.